يعطينا شيء حماسي. حماسي حماسي ولا غزل؟ حماسي حماسي. انا شاعر مانيب متصنع ولا نيب. سلام. احب التكلف واحتراف الانانية. الله. بدون المجامل والبرستيج والترتيب قدرت اكسب الجمهور وبكل عفوية. سلامي احرك سعاطير. عليت عليت. احرك سعاطير البيوت. اي عليت. انا شاعر مانيب متصنع ولا نيب، احب التكلف واحتراف الانانية، بدون المجامل والبرستيج والترتيب قدرت اكسب الجمهور وبكل عفوية. اشوش على صوت البواريد وعوذيب واحرك سعاطير البيوت الحماسية. لك اللي نظامي لا بغيت احضر واغيب، على كل حال اقول والنية النية. سلامي على اللي طيبهم غصب ولا طيب، فرضهم مع اصحاب الصفوف الامامية. تراحيبهم للضيف هي والله الترحيب ومواقيفهم هي والله الجزله الحية. وسلامي سلام ما دخل فيه شك وريب، سلام ما يزهل له وقاره السنافيه. طموح غلاها محتفظ فيه لين اشيب، وفاها صحيح وعطفتها حقيقية. عريبه مناسب واخت صامل وابوها شيب، وحفيزه شيوخ وورعهم ينطح الهيه. مرة في حضور رجالها ويعداها العيب، لكن في غياب رجالها مرجلانيه. ما تحتاج للترهيب مني ولا الترغيب، لبى مالكة كل الوصوف الخيالية. غلاها يعلم اسرارها اللي يعلم الغيب، وهواها شمال بارد عقبها.